الله تبارك الله. اللهم صل على النبي. اللهم صل عليك يا النبي. صور الكفتة عندك صبرت تقولوا دليل كل شيء هناك وفي كورة والله ولا اله الا الله. كانت باغيه غير بيبي. اشير عن السباع كم شويه. ترى الله يرد بالجلس. فرشت فيها ازر وسع شيشه. شوف يا عمي يا خاصة في الكرفان عم يباشا خرش الله يخرش. هذا ما اللي عبر تحت القنطرة وهذا فرع الطوموبيلات. اسمع هذا الكرفان لم هكذا خربت. اسمع كيف تجيب كهن الطوموبيل.
على سلسلة تحت أنا ليك احنا وصلنا قاعية